حسكة راس العين، 18/1/2013. الجيش الحر يقوم بتأمين مخرج آمن للمدنيين. مظبوط. الذين كانوا محاصرين. خليهم عندهم. الذين كانوا محاصرين عند حزب العمال الكردستاني، حيث يستخدم المدنيين كدروع بشرية. نطلع مباشرة نفس الحيط على اليسار. وها هو الجيش الحر الآن يقوم بتأمين مخرج آمن للمدنيين. يلا جاهزين؟ قربوا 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 قربوا. عمو تفتلوا فورا على اليسار، عرفت شلون؟ بس اللفة. يلا واحد واحد، بسرعة بسرعة شوي، بسرعة شوي، بسرعة شوي. توكلوا على الله، توكلوا على الله، توكل على الله اختي. يلا فورا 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 فورا، بسرعة بسرعة. روح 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 صاحبي. تعال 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 تعال. لا لا تعال تعال، عشان يجمعون بعض يعني، عشان ما نروح واحد واحد. يلا. الله اكبر. ابو انور، هذول جماعتنا، جماعة. ماشي جيرانك واهلك. بس عمو بعد اذنك يا عمو، بس بدنا هيك رسالة. هن عم يقولوا انه الجيش الحر عم يقصف بيوت المدنيين الامنين، هن حزب الابوتشية بيقولوا هيك. هذا الحكي كله كذب، ما في غير الكلاب الاسد والابوتشية حزب البكاكي اللي ما يسمو قشر بصلة قدامكم انتم. الله يا الله يقويكم يا جيش الحر اللي عم يطالعنا من بيوتنا من جوا الضرب. تسلم. لانه حاطين دروع بشرية هالكلاب. اهلنا اهلنا انتم، تفضل فوت.